أسماؤك الحسنى ملأنا جناني، من أي إعجاز وأي بيان. وسعت صفاتك ما تشاء بلاغة، وعلون فوق تخيل الإنسان. وأنا الفقير إليك فاغمرني غنى، يا واسعا بعطائه الرحمن. ضاقت بعبدك كل أرض رحبة، أنت اللطيف به ولطفك حاني. ألوذ بأسمائك الواسعات لأغرف من حوضهن الصافي. فيا قلب هذا طريق النجاة، تمسك به واعتصم واكتفي. فهيا إليه تعرف عليه، تعرف عليه. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. إيش كثر نسمع كلمة أنا يصير فيني كذي، كأنه في هذا الشعور على إنه مو مصدق إن أنا اللي يصير فيني كذي. ما يصير أنا، يعني كأنه متكبر على البلاء، متكبر على إنه بس إنه يعني بس أنا اللي واصل، أنا اللي عندي، أنا اللي فلان الفلاني، أنا اللي مثلا مصلي ومسمي. شلون يصير فيني كذي؟ إيه عادي يصير فيك كذي. تدرون في واحد متخصص في التربية، إنزين، وما بقى أحد ما عطاه نصيحة ربي عيالك وما أدري شلون والكل يسمع له، وعياله أحلى مثال لتربيته، متميزين ومن أحلى ما يكون. واحد من عياله راح يسافر برا، رجع شخص ثاني، رجع شخص الأبو انصدم. أنا المتخصص في التربية ودكتوراه والناس تسمع لي شو يربون عيالهم، أنا ولدي يصير كذي؟ ترى سيدنا نوح اللي هو من أولي العزم من الرسل، الله سبحانه وتعالى ابتلاه في ابنه. فماكو يعني الإنسان لما يكون في الابتلاء أو في الأزمة يحس إنه كأنه يعني إنه هو أكبر إنه هو يصير فيه ابتلاء. الابتلاء لما يجي مو جاي شخصي ينتقم منك، لا، الابتلاء جاي عشان يهذبنا، يحسن من أمورنا، يرفعنا، ينقلنا إلى الدرجة الأخرى. ترى الواحد لما يتدبر القرآن راح يشوف إيش كثر الله سبحانه وتعالى حط يعني أمثلة لقصص من المتكبرين على مر التاريخ، وشلون إن هذا الكبر ما فادهم. فإذن قاعدتنا اليوم التواضع، اللي هو عكس الكبر. وشنو التواضع؟ التواضع إن الإنسان يعرف حدوده، يعرف ضعفه، يقر بعبوديته لله سبحانه وتعالى. والكبر اللي احنا ما نبيه، الرسول عليه وسلم عرفه بكلمات واضحة ويعني صج. الرسول عليه وسلم لا ينطق عن الهوى، يقول الكبر بطر الحق وغمط الناس. تدري شو يعني؟ بطر الحق يعني رد الحق، يوخره ما يبيه لأنه متكبر عليه. غمط الناس احتقار الناس، كذلك المتكبر يحتقر الناس، يرى بأنه أحسن منهم. الله سبحانه وتعالى يربينا بهذه الآية عشان يكون في قلبنا التواضع ويذم عنا هذا الكبر. ماذا يقول؟ ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير لكي لا تأسوا على ما فاتكم ولا تفرحوا بما آتاكم والله لا يحب كل مختال فخور. الله سبحانه وتعالى يبين لك إن ترى المصيبة حاصلة، وهذا أمر مكتوب وهو على الله يسير، نفس ما كتبها يرفعها. بس لما تجيلك المصيبة لازم تعرف بأن لا تأس على ما فاتك، ما تحزن، لأن تدري اللي رب العالمين أخذه ممكن يرجعه، واللي أخذه قد يكون فيه خير،
وكذلك لا تفرح بما آتاك. طبعا مو لا تفرح بما آتاك معناته ما تستانس بالعطية، لا بالعكس تستانس بفضل الله، بس يقول لك لا تفرح بما آتاك فرح إن أنت عبالك إن هذا شيء من نفسك، إن أنا اللي سويت، إنما أوتيته على علم عندي، لا مو من عندك. عشان كذي الله سبحانه وتعالى يقول والله لا يحب كل مختال فخور. المختال اللي الكبرياء يبين على شكله وهيئته ومظهره، أما الفخور اللي الكبرياء يبين في كلامه وش قاعد يقول. فيعرفنا الله سبحانه وتعالى على اسمه المتكبر الذي له الكبرياء والعظمة، المتنزه عن كل العيوب والمتنزه عن ظلم العباد. والله سبحانه هو الرب الذي يربيك ويهذبك بالابتلاءات، يعلم ما يصلحك. ولما نروح حق الدراسات نلقى أن التواضع مرتبط ارتباط قوي بالقوة النفسية، لأن لقوا بأن المتواضع عنده أسهل طلب المساعدة من الغير ليستعيد قوته وقدراته في الأزمات. الحين نبي نعرف شنو أثر الكبر على الهشاشة النفسية. الإنسان المتكبر أولاً لا يعترف بحاجته إلى الله سبحانه وتعالى، لا يدعي ولا يطلب ولا يصلي ولا يتقرب، يحس أنه هو مكتفي. اثنين، ما يقدر كذلك يطلب من الناس وبعد إذا الشخص اللي بيطلب منه أقل منه مثلا مستوى اجتماعي ولا مستوى أي كان، لا يمكن، انسوا. الأمر الثالث، يرى بأن كل الأشياء اللي تصير نظرية مؤامرة، أكيد يا أبو المنصبي، أكيد قاعد يحفرون لي، أكيد منو أنت؟ أنا كأن الكون يدور حوالينا. الأمر الرابع، ما يعرف يتعامل أصلاً مع المصائب، يعني ما يعرف يتعامل مع الأزمات، لأن أصلاً مو شايف وين الغلط. هو ممكن يكون هو الغلطان، بس هو طبعاً انسوا أنه يشوف أنه هو الغلطان. فنيجي هنا إلى التواضع. التواضع شلون نكسبه كخلق؟ تدرون ليش لازم الحين خطة الآن أن نتخلص من الكبر؟ لأن الموضوع خطير جدا، الموضوع فيه جنة ونار. تدرون يقول الرسول صلى الله عليه وسلم لا يدخل الجنة من كان في قلبه مثقال ذرة من كبر. الله أكبر، مثقال ذرة ما راح تدخلك الجنة. الموضوع سيريس، لازم نشتغل على قلوبنا. الحين أنا أبي يصير عندي تواضع، لأن أدري أن التواضع راح يساعدني ويعطيني هذه القوة النفسية المطلوبة في الأزمات. فالحين إحنا إن شاء الله نكون حققنا الهدف وشلنا هذا الكبر من القلب. نبي نحط بداله تواضع، لأن نبي قوة نفسية. شنو أثر التواضع في الأزمات؟ واحد، يخليني أكثر مرونة وأكثر تقبل، يخليني كذلك أعترف بالذنب. يعني أنا غلط أقول إيه أنا غلط، وترى الاعتراف بالذنب فضيلة مو شيء غلط. كذلك ترتفع قيمتي عند الله سبحانه وتعالى إذا تواضعت. الحين من هو المتواضع؟ يعني قصدي شلون شكله، شلون أعرف إن هذا أنا الحين أنا إنسانة متواضعة؟ احنا طبعا عندنا هذه الصورة النمطية مال المتواضع مسكين طيب ما عنده راي ما ينسمع صوته، ظلمه عادي ما راح يقول شيء، هو متواضع، أو شكله مهتمل مثلا. غلط. المتواضع إنسان سمح النفس، يحب يساعد الناس، لين الجانب. المتواضع الله سبحانه وتعالى وصفه بأنه عبد للرحمن. ماذا يقول الله؟ وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. هذا التواضع الجميل بصفته الربانية. قصتنا اليوم راح تبين إذا الواحد مشى مع الكبر راح يكون هو الخسران، وإذا تواضع هو الربحان. أخوين اتفقوا مع بعض يفتحون مطعم، واحد منهم ما شاء الله إيده بالشغل
وعارف الصنعة، وهو اللي يعني يعرف ديتيلز كل شيء، والثاني الطموح المشتط ويلا وماركتينج وخلي الناس تعرف إن إحنا عندنا. ما مداهم فتحوا الفرع الأول إلا الثاني ينقز، يلا شرايك نفتح فرع ثاني؟ يا فلان مو الحين، تونا ما أسسنا نفسنا. لا لا لا، أنت وايد تبي كل شيء على هدوء، خلني أنا أعرف، لازم نكبر. ما يسمع. نفتح الفرع الثاني، فتح الفرع الثاني ويلا وما أدري شنو ومشتط ويدخل أصناف جديدة ويكلمه أخوه، يا حبيبي يا فلان ما ينفع، ترى للحين ما تأسسنا، الموظفين ما عرفوا، وما يصير تغير وتحط وكل مرة. ما يسمع، متكبر إنه هو يسمع نصيحة أخوه. طبعاً هذا مع الوقت شنو خلاه يصير؟ هذا الفرع الثاني بده يخسر، لأنه هو أصلاً ما تأسس. الأول مع الوقت كذلك بده يتأثر. أخوه قال له إذا ما بديت تعدل الوضع ترى أنا مالي قاعدة، لأن أنا أكون في مشروع خسران مو شيء أنا مرتاح له. والله على راحتك، تبي تاخذ دربك بروحك روح. ويخسر أخوه وأخوه يطلع. طبعاً هو قاعد يشوف مع الوقت إنه خسارات، مو قادر يسكر المصاريف، الديون تتراكم، وهو شنو؟ متكبر، ما بيقول ولا أبي أطلب المساعدة. يقعد مع أخوه بالزوارة، أخوه يقول له ها فلان بشر شلون فرعك الثاني؟ يقول لا ماشيين ممتاز، ماكو شيء. لما قرر يسكر الفرع الثاني بهدوء، ولا قال ولا سواه الليلة، بس سكره لأنه خلاص استنزاف صار الوضع. كان يقول له أخوه ها سكرته؟ كان يقول له إيه يعني خلينا نركز على الفرع، ولا قال لنا إيه أنت الصح وأنت قلت لي، خلينا نركز على الأول. ركز على الأول، بس حتى الأول هو هذا مو قادر يديره، لأنه استوعب إيش كثر أخوه كان إيده بالشغل، هو اللي يعرف يتعامل مع موظفين، العقود، المدري، كل الستوك والسبلاي وكل هالأشياء هو اللي يعرف لهم. فحتى إن الفرع الأول مو قادر يديره عدل. ظل كان يقول تعال الموضوع فيها خلاص، يعني فيها فلوس، فيها مشاكل، ممكن ندش بقضايا، لأن الحين صار حتى الإيجارات مو قادر يسددهم، معاشات الناس مو قادر. مني وأخيراً قرر أنا الأوان أن أتواضع وأطلب المساعدة. فراح حق أخوه قال له أتوقع إذا تقدر تساعدني، أنا من صدق يعني أنا كنت غلطانة، أنا ما سمعت كلامك، وأنا صدق الحين محتاجك. طبعاً أخوي يعني بدون ذل ولا شيء، مو أنا قلت لك وما لا راح وساعده، وأنت أخوي مهما يكون، ولا قال له يلا ونرد شركاء، لا عادي قاعد يساعده لله فلله. أخوه ساعده، ومن أحلى ما يكون بدوا أول شيء بدوا يشيلون الضرر والدامج اللي صار. رد الفرع الأول وبدأ يربح، وعرف هني هذا الأخو اللي كان متكبر عن سماع النصيحة وعن قبول الخسارة وعن قبول الاعتراف بالخطأ، عرف إن الكبر ما راح يوصله إلا للخسارة، إن الكبر هو اللي دمره. 3 أمور نبي نطلع منها بهذه الحلقة. 1، لازم أعلم بأن الله سبحانه وتعالى هو الرب الذي يربيني بالابتلاءات ويهذبني بها. الأمر الثاني، لازم أوقن بأن الله هو المتكبر ولا يليق الكبر إلا بالله سبحانه وتعالى، فأتواضع له. الأمر الثالث، لازم أتواضع وأتذكر بأن من تواضع لله رفعه، وأدعو الله سبحانه وتعالى وأقول اللهم اجعلني ممن تواضع لك فرفعته. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. كم ضل عبدك يا إلهي فاهده بهداك يا ذا الهدي والإحسان، يا من أحاط بكل شيء علمه، ضع
ضعفي علمت وذلتي وهواني. رحماك لم أقصد سواك وغايتي، قلب يضاء بحبك النوراني. مولاي كل اسم يطمئن خافقي، يخشاه بالتقوى وبالإيمان.